مبروك، حلمك معانا حقيقة، كسبت مليون جنيه. مستني ايه؟ كمل الخطوات الجاية واستلم فلوسك دلوقتي. كام مرة سمعت الجملة دي؟ رسالة جات لكم على الإيميل أو شفتها في منشور أو إعلان على السوشيال ميديا بتقول لك إنك كسبت جايزة ضخمة أو ممكن تحقق أرباح هايلة بسهولة وبسرعة. دي نفس الجمل اللي بتستخدمها الشركات دي عشان تصطاد ضحاياها. شركات النصب الإلكتروني بتلعب على طموحات الناس وأحلامهم بمكسب سهل وكبير وسريع. تلاقيهم بيبعتوا رسائل مغرية على الإيميل أو بيظهروا على إعلانات الفيسبوك وإنستجرام وتيك توك وأي مواقع تواصل اجتماعي، ويقولوا إنك تقدر تحقق أرباح ضخمة في وقت قياسي. والأخطر من كده بقى برامج وتطبيقات بتوعدك بفلوس سلف بشكل سريع وسهل. تدخل بياناتك ويطلبوا منك رسوم بسيطه للاجراءات، تدفع الفلوس وبعد كده التطبيق يختفي او يطلب منك رسوم اضافيه عشان تستلم السلفه. بس خلي بالك، لازم تقرا شروط البرامج دي كويس جدا لان في فوائد بتتضاعف وبتلاقي نفسك عليك احكام غيابيه، ده لو الشركه مرخصه اصلا. ولو فاكرين ان برامج المراهنات على الرياضه والالعاب دي حاجه بريئه، فكروا تاني. برامج المراهنات بتوعدك بفرص ربح سهله من خلال التنبؤ بنتائج المباريات. تدفع فلوسك، تراهن، تكسب مره، ده بس عشان تحس بالامان، وبعد كده تلاقي نفسك بتخسر كل حاجه. وما تنساش، هي اصلا حرام. دي كلها صور واشكال لشركات بيع الوهم والنصب على احلام وطموحات الناس، وبتغريهم بمكاسب كبيره وسريعه وسهله. تعال نعرف ازاي بيتم النصب عليك. اول خطوه، بيستغلوا رغبتك في تحقيق مكاسب سريعه. يبعتوا لك رساله جذابه بتقول لك انك ممكن تكسب الاف الجنيهات، يعرضوا عليك حالات بالكذب انها كسبت، ويحكوا لك حكايه طويله انه اصبح حاليا مليونير. فجاه تلاقي نفسك صدقت واقتنعت. بعد كده يطلبوا منك تدخل بياناتك الشخصيه او تدفع مبلغ معين كمقدم او رسوم اداريه. بعد كده تلاقي نفسك دفعت فلوسك ومفيش اي ارباح، والشركه او التطبيق اللي دفعت ليه فلوسك اختفى. طب فين القانون من كل ده؟ القانون المصري واقف بكل قوه ضد النصب الالكتروني. خلونا نستعرض مع بعض المواد القانونيه اللي بتنظم العقوبات ضد الجرائم دي. الماده 336 من قانون العقوبات المصري بتعاقب بالحبس كل من توصل الى الاستيلاء على شيء مملوك للغير بطرق احتياليه. العقوبه هنا ممكن توصل لغايه 3 سنين حبس. وعندنا كمان الماده 21 من قانون مكافحه جرائم تقنيه المعلومات رقم 175 لسنه 2018 بتعاقب بالحبس مده لا تقل عن سنتين، وبغرامه لا تقل عن 100,000 جنيه ولا تتجاوز 300,000 جنيه، او بالعقوبتين معا. كل من استولى بغير حق على مال مملوك للغير باستخدام شبكه معلوماتيه. طب وبعدين نحمي نفسنا ازاي؟ اول حاجه، ما تصدقش كل حاجه تقراها. عروض الربح السريع غالبا بتكون وهميه. ثانيا، ما تدفعش فلوس مقدم لاي شركه او تطبيق يطلب منك فلوس قبل ما تشوف نتائج حقيقيه، لانها غالبا بتكون نصب. ثالثا، استخدم وسائل دفع موثوقه تضمن لك استرجاع اموالك في حاله النصب. وفي النهايه، النصيحه المهمه اللي لازم نخرج بيها من الحلقه النهارده هي خليكم دايما حذرين، وما تصدقوش اي عروض بتبدو مثاليه. مفيش مكسب حقيقي من غير شغل وصبر وتعب. ودايما خليكم حذرين وما تخليش حد يضحك عليكم. منتظرين اسئلتكم وتعليقاتكم على الحلقه دي. خليكم فاكرين، اللي معاه روشته قانونيه عمره ما يتعب. كان معاكم صاحب الروشته ايهاب عبد الله. اشوفكم في الحلقه الجايه. سلام.